واو! كيف اسوي الاغراض هذي؟ راح اخلي بابا يساعدني. اوه بابا نايم. بابا! بابا بابا. لولو بعدي بعدين اقوم. عيب قوم بابا. كيف اسويها الحين؟ تشيز كيك، مين يبي تشيز كيك؟ مين يبي؟ ها؟ مين هذا؟ تشيز كيك، مين يبي تشيز كيك؟ مين يشري تشيز كيك حلو مرة؟ أهلا. أهلا. وش تبين يا طفلة؟ أبي أصير مهندس. تبي تصيرين مهندسة ها؟ طيب أنا ما عندي إلا تشيز كيك، لكن عندي فكرة. هذا هو الحل. امسكي يا طفلة، خذي.